شكون اللي مبزز عليك انك تشري appartement ب 150 مليون؟ غير قول لي شكون اللي مبزز عليك appartement ب 150 مليون، مع العلم انني نقدر نعطيك اليوم mini villa فيها اكثر من 200 متر، معاه piscine بحال هذا و piscine اخر كبر منه، معاها كذلك parking sous-sol. شوف résidence واعرة في سيد رحال. غنخليكم النمرة ديال مول الفيلا مباشره، تواصل معاه، اللي عجباتو يشريها من عنده. الثمن 138 مليون مع parking sous-sol، جوج terrains هاد الكره، supérette، مسجد، شي حاجة الخيال العلمي، ثمن جد مناسب. مرحبا بكم. بسم الله على بركة الله. شوف عندك هنا 70 متر كاملة ديالك داخله في titre foncier، 95 في مترو في 95 مترو، والله لا affaire فابور. اول حاجة كندخلو كنلقاو هنا open space محلول كامل كما كتلاحظوا معايا. شوف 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 شوف، donc محلولة كامله. عندكم la cuisine، تقدروا واحد séparation بالخشب هنايا باش تسيباريو la cuisine على الجلسه. la cuisine كامله، salle de bain اكرمكم الله، وهنايا cheminée fonctionnelle، وكذلك الصالون هو هذا الكبير مع واحد بالكون. هنايا نطلعوا ال premier étage نوريو لكم كذلك الرخام في الارض، عمرها ما تسكنات. donc شراوها مواليها تقريبا دابا 3 سنين، عمرها ما تسكنات. عندكم هنايا الضوايه، toit panoramique couvrant ديال المرسيدس. هنايا salle de bain متيسعه. alors هنايا la première chambre en parquet ب les placards ديالها، بالبالكون ديالها. الغرفة الثانية حتى هي بالباركي. الغرفة الثالثة بال dressing، كبيرة متيسعة تبارك الله ما شاء الله، بالبالكون ديالها حتى هي، بال dressing وبال salle de bain ديالها سيدي، حتى هي متيسعة تبارك الله اللهم بارك. اذا هادشي اللي كاين الاخوان، نخلي لكم الرقم ديال صاحب العقار مباشره، تواصلوا معاه. كان معكم انس، تبارك الله عليكم.